وان شاء الله معنويات فريق سيد فاقد ان شاء الله. هو دكتور، هاي كل ترحيب السابقة. كل ترحيب تسوي لهم ارهاب نفسي. يعني مو ارهاب نفسي، احنا تدري يعني ضغوطات سيد فاقد علينا بعد بالكواليس. نعم. تدري وترهيب سيد فاقد بالكواليس، فدائما نحب نبين للجمهور انه سيد فاقد ترى لا تشوفونه قدامكم بالشاشة، بس هو يستخدم وسائل خلف الكواليس حتى نفوزه. شنو رايك تصريحات دكتور عماد؟ وعلى التصريحات إيه؟ احنا افعال مو اقوال. شلون فريقك؟ دائما العمل هو المبرر مو القول. زين فريقك شلون بهاي الحلقة؟ راح تشوف. ونبدا مع فريق دكتور عماد. راح تقرا حج عماد ولا هاشم الساعد اليوم لابس ربطه وطالع جميل بهذا القرفت الحلو الاسود. شفت السيد والجماعة كلهم كبير لابسين، ما لابسين ربطه بس انا البس ربطه يعني بالعموم. تفضل ملا حبيبي. تعال خلينا نعطيك السؤال بس لا شوية. تفضل ملا حبيبي. اهلا ملا هاشم السعدي. اهلا ملا هاشم. هلا حبيبي. عندك نصين بالصاله. اهلا حبيبي. ما متشوفين يمكن الاخوان، ما متشوفين. حرامات انا تحضر لك واحد صعب بس جت هاي السهلة بعد ما لحقت. ليش تخلي وادم تكرهني؟ لا شو لا تفوزه. ما يصير حطيت روحك بكل سالفة. انت الجوجل لازم كل شيء تعرف. ما تصير. ارجع حبيبي. تعال تعال حياتي. احفظها. شوف الشاعر. عجبه اسهل من عتمات. سهلة وحلوه. يا الله يا الله جاهزين ان شاء الله. اذا يا جماعة انا ثاق بيهم ثقة عمياء والله اصدقائي بعد مو بالحركات بالنظرات هسه يعرفون انا ايش جاي احكي. الله الله هسه من عليهم. اي مو بس عن عليهم. هو لقاء مال حب يعني فيلم، هو فيلم رومانسي. سيد حاول تطلع من الحلقة. يلا حبيبي. هاشم الساعدي وفريقه بلا كلام. جديد قديم. جديد قديم. هسه جديد. كربلائي نجفي. لا تصيحون علي. كربلائي باسم. ايه سولف ويا كفه. سولف ويا كفه. الله صلي على حجي ماكو هيك سرعة. حجي يا خادم. تعال يا سيد فاقد خلينا نشوف شنو جاي ادور لك قصيدة صعبة. سهلات ادور على صعبة ماكو. خدمتك سيد فاقد حبيبي السيد. ان شاء الله راح نقراها. هاي الراد شوي اشارة والله القلب نعرف سريعة بس لا تسولف حتى ما تجاف. يلا احمد العنزي بلا كلام. قديم جديد. كربلاء نجفي. متوسط. كربلاء ميسان خارج العراق. الكويت. البحرين. حسين فيصل. حسين الاكرف. اتعبتني يا قلبي وطال صبر في دنيا هواك. يعني انا كل ادخل متسابق وادخل وياكم في واحد من الفرق الا اعرف الخدمة. احنا استاذ علي طبعا حافظ القصايد. كاتبين طبعا تعرفون. دكتور انا كاتبين بس انا حافظهن اكثر منهم. لا احسنتم. غير تسمعها. اي والله سيد اسمع تالي الليل اسمع كلهن. المتسابق الثالث في فريق دكتور عماد، هذا الجميل حبيب الرقيق الله يحفظك. بطل. الغصن الذي سيثمر الله يسلمك ويحفظك ان شاء الله دمعا كبيرا في الايام الجاية. الله يسلمك ان شاء الله. محمد باقر هذا السوالف عفوا على صفحة كلها. تعال حبيبي تعال. نريدك تمثل صح هسه ان شاء الله. تعال حبيبي. اخواني جاهزين؟ نعم. ان شاء الله. محمد باقر قحطان بلا كلام. قديم جديد. كربلاء نجفي. كربلاء نجفي. بصره عمارة. بصره عمارة. بصره مرتضى حرب. شنو؟ الدنيا جرح. احسنتم. اللهم صل على محمد. الله الله الله. احسنتم. اذا الدرجات اللي هي اهم شيء. سيدنا شنو هاي؟ سيد شنو هاي؟ اعمل نفسك ميت. سيد ثلاثة ذني. انا اعتذر سيد حتى ما اعمل اقدر نفسك ميت. سيد ما اقدر اعلنهن يعني. اعمل نفسك ميت. ثلاثة سيد. 9 دكتور عماد، 3 سيد فاقد. يستاهلون. التسابق الاخير. المشاكس دائما، واتمنى اليوم تخسر علي. لا حتى يكضك فريقك ويطلع املهم بيه ويعني يريح قلبي من يقتلونك يحجون عليك. امل. جاهز؟ ان شاء الله. اذا نروح انا وياك السيد فاقد ناخذ السؤال. يلا يلا. لا انت تفهم. لا شلون؟ داخلين فاتحة؟ تفضل. ما يصير الا انت. فوت عيني فوت. والله ما يصير. فوت حبيبي اروح منا. تعال تعال. محتاج شيء؟ لا تسلم. بس سلامتك. احنا شو قلنا؟ تعال تو شكيت منه. ابره شراب. يلا تعال. شنو السالفة؟ اسهل من عندها ماكو. بلا كلام. قديم جديد. جديد. كربلائي نجفي. نجفي. حيدر بياتي. حيدر البياتي. ارض موسم ميشيل. الله الله على. اذا النتائج الان 12 درجه لفريق دكتور عماد، يعني درجات المسابقة كاملة في حلقة اليوم. واعتذر سيدنا، انا ما تطلع الحكاية. نام نام بعد، موت موت موت. يعني مو جاي اجاملك سيدنا، احب اسوي لك واهس. الله يحفظك ان شاء الله. 5 الله يكبر درجات راسك. فقط لسيد فاقد لحد الان، ممكن يصير 8. ايش فرق يعني؟ ايش قد؟ شنو فرق نقطتين؟ 12 13 12 اي 7 8 9 10 11 12. سيد شو يشمت بيك استاذ علي؟ يشمت بيك يعني يحسب لك 5، ليش جاي يشمت بيك؟ لا لا ليش الشمت؟ والله حكاية ببطني.